اول واحد بيرسم كوره بيبقى اسمه السنتر، ده اللي هو بيبقى موطي على الارض قدامه وبيديله الكوره. ماشي. تمام. ده انا ما بيعجبنيش هو مش بيبقى انا صعب. اسف، لا يعني انا هو شخصيا ما بيبقاش مبسوط. محدش بيبقى مبسوط. لا والكيو البوزيشن مش حلو. يعني انا ممكن ما العبش اصلا اللعبه دي بسبب خلاص تلعب على الجناب بقى. ما يصحش كمان في مجتمعنا أخلاقنا العربي. ومجتمعنا ما يصحش. ممكن اخليه واقف عندنا عادي. ما عشان كده ليه ما يبص، ليه ما يرملوش لازم بس على فكره في فاريشنز يعني، بس مش عشان ده ماشي. يعني. هو ممكن بيحدف الكوره، مش لازم يبقى التاني ده غضب، ده الغضب عليك وده البحر والطاقة الحلوة. بس كده. انا احمد رفاعي، مؤسس كرة القدم الامريكية في مصر والمدير اكاديمية زد لكرة القدم الامريكية. بعد بحوث كتيرة على الانترنت وعلى جوجل اكتشفنا يا جماعة ان في رياضة نص مصر مش عارفاها، بس النص التاني كله بيدور عليها اونلاين عشان هي بتتلعب بره مصر. اكتشفنا الامريكان فوتبول او كرة القدم الامريكية، كرة القدم الامريكانية طلعت في التوب 10. المصريين بيعملوا سيرش، فاحنا قلنا طبعا هنسيب المصريين يعملوا سيرش بغير ما نشرح لهم. سألنا قالوا لنا رفاعي. صباح الفل يا استاذ رفاعي. صباح الفل. ما شاء الله، يعني واخد مكانك واخد هيبتك، واحنا الاثنين شكلنا صراصير على كنبه. الحمد لله. مش عارف ليه دايما بتوع الرياضه ذاكر فعل. الحمد لله. ايه الاخبار؟ زي الفل. امريكان فوتبول. ايوه. ليه اسمها ليه امريكاني اصلا؟ هي ليه كرة قدم امريكية يعني؟ والله هو يعني هو الاصل كان الرجبي. بعد كده الانجليز طوروا كرة القدم العادية، والامريكان طوروا كرة القدم الامريكية، بس عشان كده بقى اسمها كرة القدم الامريكية. ما يعني اصل ده ليه كرة القدم بقى كرة القدم الانجليزية؟ هي دي الخناقة بقى، ويقول لك فوتبول ولا سوكر. ولما امريكا خسرت من انجلترا في كاس العالم قال لك يبقى اسمها سوكر يا جماعة، وحدوتة كبيرة كده. ايوه بس هو اصلا في امريكان فوتبول في مصر؟ لا انت بتعرفش. لا في. طب سلام عليك. لا في امريكان فوتبول في مصر من 2007. فين يعني؟ ما هو احنا، انت عمرك رحت حضرت مثلا، كنت ماشي في نادي مثلا لقيت جنبك شباب بيتمرنوا امريكان فوتبول؟ بص بصراحه احنا في المدرسه كنا بنلعب امريكان فوتبول، بس كانتش امريكان فوتبول، احنا غالبا كنا بس عايزين نتخانق. فكان واحد بيجري وكلنا بنبقى قاعدين بنضربه وخلاص غالبا، بس ما بنحبوش مش اكتر. وماسك كره باسكت بول اصلا. اي حاجه. ماسك ساندوتش اصلا غالبا. هم الهدف من اللعبه موت اللي معاك كوره، هو ده البرسبشن اللي بيتقال عليه ده يعني. فمن 2007 بقى. من 2007. فين؟ والله بص، هو يعني هي قصه طويله، بس الملخص بتاعها ان احنا ابتدينا كده في 2007 وابتدينا نكبر سنه بسنه لحد ما بقى في منتخب لاعب ماتش لاعب المغرب في 2013. منتخب ولاعب المغرب في 2013. منتخب المصري لكرة القدم الأمريكية. لحظة يا جماعة. هو في منتخب يعني في اتحاد يعني هي دي رياضة معترف بيها في مصر؟ هو بص، هو ما فيش اتحاد، بس في دي يعني في كلام مع وزاره الشباب والرياضه، كل حاجه بتحصل مع وزاره الشباب والرياضه. هما المنتخب ده مين اللي تحت رعايه وزاره الشباب والرياضه يعني. هو ما فيش اتحاد رسمي، بس في ائتلاف بس ما فيش اتحاد رسمي. بس المنتخب بيلعب باسم مصر. المنتخب لعب باسم مصر مرتين. والمنتخب ده معناه ان هو في حد راح جاب لعيبه من، المفروض ان هم المنتخب بيجيبوا لعيبه من نوادي مختلفه من فرق مختلفه. ساعتها كان يعني كمان في فرق مختلفه. ساعتها كان في 8 فرق. ايه ده في قصه ده في حواديت. في مجتمع يعني. ليه مش معروفين او منتشرين في ما بتقولوناش ليه يا جماعه؟ والله مننا صغيرين يعني، مننا حجمنا صغير والله. نفسنا والله احنا، بس هي النقطه ان اللعبه يعني انا لما ابتديتها يعني مش بشكر في نفسي، بس انا ابتديتها من 2015 اصلا سنة. انت اللي دخلت اللعبه مصر. وانا كنت عايش في امريكا نص عمري. ماشي. واتخطفت اول ما رحت. انا كنت فاشل هنا في كل الرياضات. اروح العب هاندبول يقعدوني على الدكه، اروح العب تنس المدرب بيشتكي، اروح العب سكواش. يعني ما كنتش بسلك في حاجه هنا في مصر لحد ما سافرت. وانا هناك يعني فعلا اول يوم في الفصل يعني في واحد كده كان غالبا قاعد ورايا، ما كانش شايف مني،
فقال لي hey man you're a big guy do you know football you should play American football. قلت له yes I love football I play football all the time I score with my friends all the time in Egypt and I play. الانجليزي بتاعي كان كورة شراب سوكس بول I play سوكس بول all the time. يس. فطبعا ما كنتش فاهم هو بيتكلم على ايه اصلا. كان عندي 11 سنه مثلا كده اللي هو امريكان فوتبول ايه. فانا لما قال لي فوتبول افتكرت كره قدم. وانت سوري ماشي انت من وانت عندك 11 سنه بهذا الحجم؟ الواد ما كانش شايف منه. فروقات بسيطه بس. هي فعلا فروقات بسيطه يعني. وانا عندي 11 سنه سافرت امريكا كنت حوالي 130 كيلو ونفس الطول. ما شاء الله ما شاء الله. عارفهم العيال الرعب بس لا ثابت على الطول من ساعتها طبعا. الوزن اصل هو في حجم معين لما الواحد بيطوله بالعرض بالظبط بيبقى الطول مش مهم انيمور يعني. خلاص احنا دخلنا في طيب. فكنت قاعد وقال لك امريكان فوتبول وقلت له ده انا محترف كوره فوتبول ده انا ما فيش زيي. فحس كده ان ايه ده انت لقطه. طب تعالى بقى. طبعا بيتكلم عن حاجه تانية خالص. واول ما قال لي امريكان فوتبول يا راجل كوره في امريكا يعني. كوره في امريكا ما اعرفش حاجه خالص اللي انتوا بتتكلموا عليه ده. بس فلعبت في امريكا في الهاي سكول. ولما رجعت مصر جيت مصر في 2004 كده. ما انشغلت في الدنيا وجامعه وقصص كده. وطبعا ما تسالنيش جيت مصر ليه عشان دي حدوته تانية خالص. هنسمعها في الاخر. انا عارف. في 2007 كده قررت ان هو طب انا كنت دايما بهزر مع الشباب في الفريق لما في امريكا. كنت بقول لهم انا هرجع انتوا عندكم ال NFL انا هرجع اعمل ال EFL الايجيبشن فوتبول ليج. حلوه دي. فقلت يلا اعمل فوتبول. اياميها بقى كان في الMSN ماسنجر والتشين. فاكر الايميلات بتاعت لو ما بعتهاش لسبعه هيحصل كذا اللي هو الهوت ميل. الميل هيجري وراك. الميل هيجري وراك. لا تخرج قبل ان تقول سبحان الله. معروف ده التطور بتاع. بس فرحت باعت ايميلات يا جماعه انا ايميل تشين ميل كده وبعته للناس كلها وعلى MSN مسج طويله كده واللي هو يلا نعمل فريق امريكان فوتبول واللي عايز يعمل فريق امريكان فوتبول يجي وخدت سنتر كده. كنت بتشقط لعيبه يعني. لا زي سكاوت كده بس على MSN. على MSN. ولا وخدت سنتر بتاع دروس وعملت فيه الميتنج الاولاني وجي حاجه 47 واحد. تهزرش والله. والله العظيم 47 واحد. ده كان يطلع مثلا على كبده البرنس مثلا اي واحد كبير بقول لك ايه انت شكلك تنفع. هو عكش احنا كنا بنطلع على الكبده بعد التمرين يعني. هو في ناس عملت اموال على حسنا. بس وابتدينا من 2007 وعملت المحاضره دي والناس كانت عملت المحاضره وعملت يعني من ال 47 واحد تاني يوم او تالت يوم بعديها عملنا اول تمرين يوم 9 مارس 2007. فين بقى؟ كان في ملعب كده بقى في العباسيه. برضه ما تسالنيش اللوجيستكس الموضوع غريب قوي. انا اصلا كنت ساكن ساعتها في مصر الجديده فكان ده اقرب ملعب. كان ملعب كليه هندسه في العباسيه اصلا. هو ده الملعب النجيله ال11 اياميها 2007. برضه ما كانتش الملاعب منتشره قوي. ورحنا واجرنا وقعدنا هناك 3 سنين بنلعب هناك. وعملنا ماتش من غير ايكويبمنت. طبعا هو ما كانش فيه ايكويبمنت 2007 ان انت تجيب ايكويبمنت. معدات اللي هي الخوذه بقى والشولدر بادز والكلام ده كله. فهي كانت شبيهه بالرجبي بس بكره الامريكان فوتبول. هي برضو المعدات بتاعتكم بتحسها كمين كده فاهم يعني اللي هو ايه بيركبوا بقى كتاف فتلاقي الواد واقف قدامك فاهم جودزيلا وبعدين فجأة يقوم قالع تلاقيه عادي زيك عادي وفي واحد زي ارفيع كده تلاقيه هو اللي بيجري. ما ده البوزيشن بتاع الريسيفر ده اللي هو اجري ونحدف لك الكوره بس افضى عشان نحدف لك. فانتوا لعبتوا بقى من غير اي حاجه كنتوا بتأجروا الملعب ده؟ ولعبنا من غير اي حاجه وعملنا ماتش في GOC في مايو 2007 وكان او من غير ايكويبمنت طبعا. وسميتوا الفريق ايه بقى؟ كان الفريق الاولاني كان في الماتش ده هو اياميها هو الفوتبول ملعب الفوتبول زي ما ملعب كرة القدم بيتقال عليه بيتش. ملعب الفوتبول بيتقال عليه جريد ايرون. ايه اللي حصل؟ جريد ايرون. جريد ايرون. جريد ايرون. بس يعني خلاصة الكلام هو الملعب كده زي ما بتوع الكوره بيقولوا على الملعب بيتش. احنا بيتقال علينا جريد ايرون. الملعب اسمه ذا جريد ايرون. فهتلاقي بقى في الامريكان فوتبول في ثقافه جريد يعني مثلا جريد ايرون جانج فيلم الروك كان لسه برضو نزل ساعتها في 2006 وكانت الشباب متحمسه عليه. فاحنا سمينا الاورجنايزيشن كده في الاول ذا جريد ايرون كلاب. حلو. وبعد كده بقت جريد ايرون ايجيبت. حلو.
الفريق كان اسمه ووريرز والجي يو سي كان اسمه جي يو سي عادي، عشان هو احنا قسمنا نفسنا اصلا نصين مع المقاتلون. ووريرز. انت الاسامي بتاعتنا غالبا يعني بيبقى دايما كده فيها حته يعني ووريرز تايتنز. وانت في امريكا كان ليك اسم جودزيلا مثلا؟ لا انا اسمي ما كانوش بيعرفوا يقولوا اسمي، فكانوا بيقولوا لي اك. يعني هو كانوا بيقولوا احمد عشان ما فراحت اكمد بقت على طول كده. بس لا طبعا انا اول ما جيت مصر ما فيش ولا كده. و2000 وصلتوا ل 2007 بقى؟ لا ابتدينا 2007. وصلتوا ازاي؟ وصلت بقى في منتخب اشتغلنا وعملنا كام ايفنت وابتدينا نجي لحد ما وادي دجله ساعتها خدت بالها مننا. ورحنا عملنا اكاديميه في وادي دجله. اوكي. وبس والاكاديميه دي كانت على 3 اماكن، على التجمع وعلى المعادي، على الفروع وادي دجله بقى ساعتها. التجمع ومعادي واسمه ايه ده وهنا في زايد 6 اكتوبر. وعملنا دوري والدنيا كانت زي الفل. بس جت 2011 بقى والحمد لله وقد كان. طب انا بس عايز افهم الماتش اللي اتلعب بقى بتاع المنتخب ده. لا المنتخب ده في 2013. في 2013 ده حصل امتى واتذاع فين ده ولا ايه اللي حصل؟ وليه ما عرفناش عنه يعني؟ ده كان تصفيات كاس عالم كمان، تصدق بقى؟ كاس عالم كمان؟ والله العظيم. ده انتوا مرتبينه ما بينكم ولا كاس عالم بجد؟ كاس عالم بجد والله. بس فكره حلوه عامه يعني، ده هيبقى اسهل ان احنا نطلع. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. والله ده في حوالي 2014 كان المفروض يبقى في كاس عالم في 2014. هو اتاجل كده اوكي. يعني ما بحرق لكم القصه. بس الاتحاد الافريقي، الاتحاد الدولي، وكان ساعتها هو في اتحاد دولي وفي اتحاد افريقي، والناس تواصلت مع الاتحاد الافريقي والاتحاد الدولي، وكان التاني بلد ابتدت بعدين على طول. احنا اول بلد في الميدل ايست وافريقيا. اول بلد يعني اشطر بلد؟ اول بلد ابتدت امريكان عملت. فوتبول. وحاليا على فكره تكنيكلي احسن بلد في الميدل ايست وافريقيا. اوكي. هو في اصلا كام بلد في الميدل ايست كله؟ طيب السعوديه، اردن، الكويت قامت ووقعت تاني، بس يعني ممكن نعتبرهم كده بيندنج. ده السعوديه والاردن فور شور عندهم دوري ودوري قوي والكلام ده كله، ولعبناهم كمان. افريكا، نيجيريا، كينيا. بس كده مفيش مغرب؟ مش قلت لسه المغرب؟ لا ميدل ايست انا حاسب مغرب افريكا. لا انا قصدي العرب يعني. العرب لو هنتكلم عرب معانا تونس والجزائر ومغرب، 3 فيهم. كل المغرب العربي. المغرب العربي معانا تماما. والمغرب تقال، المغرب حلوين لان لاعيبتهم هو المغرب كان عندهم محترفين قبل ما يبتدوا اللعبه. لاعبتهم بيلعبوا في فرنسا وبيلعبوا في اسبانيا، فانت اصلا عندك ناس من اصول مغربيه. والماتش اللي هو بتاع 2013 ده كان انت بتلعب محترفين لوكالز مصريين ومحترفين. ده خسرتوه بقى ولا احنا خسرنا عادي بكل فخر؟ بس للعلم بالشيء انا ما كنتش في الملعب يعني. كان عندي ظروف، بس احنا خسرنا. وبس كان ماتش حلو، كان ماتش قريب يعني. احنا السكور عندنا ب7 يعني. طب ما احنا عايزين نشرح بقى هشرح لك بس يعني خلاص الكلام. اي ثينك ان احنا خسرنا 17-10 اللي هو يعني 3-2 مثلا، يعني فرق جون يعني 2-1 3-2 نفس الشيء. انا قلت اديك واحد ماثيماتكس كده، جميل. رياضيات سريعه. بس بس هو ده اللي حصل. فبقى والمنتخب، وانتوا دلوقتي مكملين منتخبات بقى؟ لا المنتخب والكاس العالم كله اتلغى اصلا، اتاجل من ساعتها، والمغرب ما طلعتش ولا اي حاجه والحمد لله يعني. طب ويومنا هذا في بطولات؟ يومنا هذا في دوري في مصر. هو بقول لك الدوري بقى ده، الدوري ابتدى من 2013 يعني. السنه دي النسخه التاسعه. 2013 انت بتتكلم في 9 سنين. 9 سنين فين؟ لا ده كان في ميديا كفرج. بتكلم بجد. بتكلم بجد هو تحس ان انتوا قاصدين مش عايزين حد يعرف. لا اصل هو يعني في رياضه وفي دوري وفي منتخب والناس بتلعب وبطولات وفي كاس عالم، وانا ما كنتش اعرف انه، وانا اصلا رياضي يعني. فاهم قصدك تمام. فاهم انا عايز اقول ايه؟ فاهم جدا. فين بقى بتلعبوا فين؟ بص يعني احنا متقسمين جغرافيا. عندنا مثلا فرقتين في في غرب القاهره اللي هي مثلا التايجرز، وفي فرقه في زد. حلو. اوكي. زد دي لسه جديده صح؟ زد اصلا بتهيألي كلها جديده. اشتغلنا من 2 سنين مثلا. ابتدينا في 21. اوكي. ودي اجدد فرقه. قبليها كان عندي فرقه انا في وسط القاهره. ودلوقتي انت ماسك الفرقه بتاعت زد؟ انا ماسك المنظومه. لا انا بجيب مدربين امريكان بصراحه.
لا ده في مدربين وفي لعيبه محترفه بتيجي. هم مكتمين على الموضوع. لا وحياة ربنا انا مش فاهم. هي حفله خاصه يعني مستغرب. حاجه على الضيق كده. nobody's invited. انا مستغرب ان انا ما اعرفش. طب هو اصلا في كام فرقه في مصر بيلعبوا امريكان فوتبول؟ هو ايام المنتخب كان في 8 او كان في 8 فرق. كان ودلوقتي دلوقتي احنا بنتكلم في 4 5. ايه ده قالوا؟ طبعا عشان الظروف كورونا الايكويبمنت بقت صعبه انها تيجي مصر. ما هم كانوا 8 وكانوا بيلعبوا. بس كانت ساعتها معتمده على ان اللعيب هو اللي يجيب الخوذه واللي يجيب الشولدر كل واحد بيجي بحاجته. ودلوقتي غليت قوي. دلوقتي ما طبعا بقت اغلى بكتير، فبقى الموضوع صعب. ففي الناس اللي كان معاه حاجته، يعني الاورجانيزيشنز اللي كانت معاها او الفرق اللي كانت شاريه حاجتها مش مخليه اللعيب هو اللي يشتري، هم دول اللي كملوا لسه عايشين. بس انا دلوقتي لو جيت قلت لك تعالى العب امريكان فوتبول وهتدفع 15,000 جنيه في الحاجه، هيبقى لا العب كوره شراب عادي جدا. ليه العب امريكان فوتبول او هجري ورا الواد في المدرسه زي ما كنت بعمل عادي خالص. طب وايه الاربع فرق اللي دلوقتي متبقيين دول كلهم بقى تبع نوادي بيتهيألي مش تبع نفسهم؟ احنا كسيستم اصلا مش تبع نوادي، احنا الوحيدين اللي تبع نوادي في زد. في زد هو الوحيد اللي نادي يعتبر عنده امريكان فوتبول. لكن يعني مثلا هم اصلا الخمس فرق الاكزيستنج دلوقتي هو التايجرز هنا في اكتوبر، واحنا وفي الناحيه التانية في 3 فرق، في الايجلز اللي هي كانت تبع GUC بس ما بقتش GUC، بس دول الناس من قديم، من دول اتخرجوا من GUC بالظبط كبروا. والبيرز والهيل هاوندز، اللي هو لو عربناهم الدببه وكلاب الجحيم وكلاب الجحيم والنسور. وانتوا هنا ايه؟ احنا كنا جاكورز بس بنفكر نغير. الفهودة الفهود يعني بنفكر نغير في زد. انتوا جاكورز دلوقتي؟ اوكي. بس كان فال وحش يعني، الحمد لله اول سيزون لينا خلوه الغزلان كده عشان وش لا وبالذات هو فعلا هيبقى بس شكل الفريق غزاله في فيري غزاله. انا كنت قصدي هو الغزلان وبعدين بقيه الفريق اهزر. اوعى تديني كتف. لا لا انا اتفه من كده بكتير. براحتك. وتايجرز بيرز وايجلز وهاونز واحنا والولفز. سوري والولفز. الولفز دول كانوا قفلوا ورجعوا تاني. الذئاب. مين بقى مين اللي مسيطر على السوق المصري؟ والله يعني الاهلي والزمالك بتوعنا الهيل هاوندز والايجلز. أوكي. يعني ساعات ناس كتير بتحاول يعني مثلا التايجرز وصلوا البطوله الشامبيونشيب عندنا اسمها بول يعني كوره. لا مش بول BALL بول BOWL سلطانيه. هي لعبه غريبه يعني. طب ما تيجي نتكلم على اللعبه بقى. نتكلم على اللعبه يعني باختصار كده. اللي انا عارفه مثلا ان هي نجيله زي كره القدم بس في بتاع شبه الشوكه كده في اخر الملعب. احنا عندنا الشوك دي في مصر بنركبهم على الاجوان. بنتصرف مش حاجه اي عمودين نور. لا صح. هي بتبقى كده فاحنا بنعمل حرف اليودا على الاجوان. اوكي. بحيث ان هي تبقى يعني بدل ما البيز بتاعها كده بن امبروفايز بنرتجل. حلو. وبيبقى كام فريق؟ دي حته معقده بس هو على الملعب في 11 ضد 11. زي الكوره يعني. بس التعقيده تيجي فين بقى؟ ان في 11 بيلعب هجوم و11 بيلعب دفاع. ايه ففي 22 يعني ولا؟ ما هي دي النقطه. ما هو بيطلعوا كل هجمه. لا مش كل هجمه. ما انت اصلا الهدف انت هي لعبه تكتيكيه. بمعنى ايه؟ انت عندك 4 محاولات تجيب فيهم 10 ياردة، وبعد كل محاوله تجيب فيهم 10 ياردة يعني تقرب ناحيه الجون اللي قدامك 10 ياردة. فهي الكوره اصلا على الارض. الكوره بتبتدي على الارض. الهدف انك تاخد الكوره تتحرك بيها لقدام. عندك 4 محاولات انك تجيب 10 ياردة. هتقول لي هل 10 ياردة محتاج 4 محاولات؟ اقول لك غير لو انت من الغزلان. لو كنا غزلان كنا هنبقى الملعب كام ياردة؟ الملعب 100 ياردة اللي هي اقل من 100 متر. يعني انت عايز 40 محاولة. لا ما انت ممكن بباصة واحدة تجيب 30 ياردة، ممكن بباصة واحدة تجيب 60 ياردة. اللي انا فاهمه صح وانا غلطان، المفروض ان هو بيبقى فيه عادة اللي بيحصل بيبقى في ال11 اللي هم اللي بيهاجموا دول في واحد بيبقى هو احسن واحد بيشوط الكرة. ايوه. بيعرف يرمي الكرة لحد. ايوه. وفي واحد بيبقى دايما هو الواد السريع قوي
اللي بيبقى يطلع يجري من الجناب ده. بص هو الجزء الاول صح، ماشي. ده اسمه كوارتر باك، اوكي اللي هم بيترجموه في الترجمه الظهير الربعي، ماشي. ترجمه ام بي سي دي. الكوارتر باك ده هو الجنرال بتاع الملعب، هو أوكي. الكابتن. تاني واحد بيلمس الكوره. ماشي. اول واحد بيلمس الكوره بيبقى اسمه السنتر، ده اللي هو بيبقى موطي على الارض قدامه وبيديله الكوره. ماشي. تمام. ده انا ما بيعجبنيش هو مش بيبقى انا صعب. اسف لا يعني أنا هو شخصيا ما بيبقاش مبسوط. محدش بيبقى مبسوط. لا والكيو البوزيشن مش حلو. يعني انا ممكن ما العبش اصلا اللعبه دي بسبب خلاص تلعب على الجناب بقى. ما يصحش كمان في مجتمعنا أخلاقنا العربي. ومجتمعنا ما يصحش. ممكن اخليه واقف عندنا عادي. ما عشان كده ليه ما يبص، ليه ما يرملوش كوره لازم بس على فكره في فاريشنز يعني، بس مش عشان ده ماشي. يعني. هو ممكن بيحدف الكوره، مش لازم يبقى التاني ده مقرب غضب، من- ده الغضب عليكم ده. فالواد اللي بياخد الكوره الكورتر باك ده، الكورتر هو باك ده هو جنرال. الجنرال الملعب، واللي قدامه هو السنتر اللي انت ما بتحبوش ده. فالسنتر ده اول واحد بيلمس الكوره، بيدي الكوره للكورتر باك. الكورتر باك بقى عنده اوبشن من الاثنين، يا يباصي لحد من هم الشباب الرفيعه اللي بتجري على الجناب، بيبقى فيه من 4 ل2 على الملعب مينيمم. دايما بتحتاجونا مهما حصل. مهم جدا، ودي ألذ حاجه في اللعبه على فكره، ان كل بادي تايب ليه عوزه، ليه عايزه، ليه كل بادي تايب ليه شغلانته. احتياج. هتلاقي السليم السريع، وهتلاقي الدبابات اللي قدام اللي هو واقف بيصد. واقف بيحمي، وهتلاقي اللي بيعرف يتحرك بس ما قلتلناش فين ال11 وال11. ما هو انا بشرح لك كده بس ماشي. ماشي، بس عشان المهم في 11 اوفنس، دول الاوفنس ماشي. دول الهجوم دي وحده. لما عندهم 4 محاولات، جابوا ال4 محاولات بيفضلوا على الارض. اوكي. ما جابوش ال4 محاولات، والكرة بقت مع التانيين، وحده الهجوم تطلع ووحدة الدفاع تنزل. ووحده الدفاع تنزل. 11 مفيش حد بيبقى جامد قوي يبقى في ده وده. لا لان هي الماتش بتاعنا 3 ساعات يعني 3 ساعات الماتش. 3 ساعات ده بالميت يعني. احنا بنحاول نسرعه هنا عشان بس هو فعلا عشان الناس ما تزهقش. انا دلوقتي جمعت فعلا، هو في امريكا يعني لما يوم الاحد الصبح ده دي خروجه، هو مش بيروح يتفرج على ماتش، هو الماتش بيطول وهو على فكره ده سبب من اسباب نجاح اللعبه في امريكا، ودلوقتي في اوروبا بتبقى ناجحه. هي موجوده في اوروبا من زمان، بس ان الامريكان فوتبول بره هي مش رياضه على قد ما هي خروجه زي ما انت قلت بالظبط. احنا رايحين الاستاد كعيله، احنا رايحين ناكل هوت دوجز ونستمتع، وينجز وبتاع، ونستمتع فراخ وبتاع، ونتفرج على التشير ليدرز اللي بيرقصوا والدانسرز انا ممكن اروح عشان اتفرج على نفسنا هنا نعمل تشير ليدرز، بس ما ينفعش، صعب. نفس انا اول واحد هبتدي التشير ليدرز في مصر. ممكن نعمل تشير ليدرز رجالي. انت كده بقى مع السنتر كلاب الجحيم بقى. طب عندي سؤال، هو الكوره ليه غريبه؟ معلش، الكوره بتاعتكم تحسها يعني ايه؟ حصل مشكله وهم بينفخوها عشان تلف في الجو. يعني الكوره التانية بتلفش في الجو؟ لا الكوره دي لما بتعملها سبايرال، لما تحدفها، ايوه السبايرال ده بتعدي اسرع، بيدي ديستانس. عشان بتخرم اكنها بتخرم كانها يعني عشان هي بتقعد تلف في الجو. انت لما بتيجي تحدفها ما بتحدفهاش كده، انت بتحدفها زي العربيه كده تفضل تسبايرال زي الصاروخ كده. بجد هو ده السبب؟ والله. طب ما كرة القدم انتوا الملعب بتاعكم نفس الملعب صح؟ اصغر سنه كمان اصغر. طب ما كرة القدم الجول كيبر الحارس المرمى بيقوم ديها واحد ايد ورجل بتعدي الناحيه الثانيه. بس الكوره عشان راوند انت مش متاكد 100% لو اديت الفورس بتاعتها بالطريقه دي هتلاند فين، عشان الايروداينامكس بتاعتها مختلف. الكوره دي مصممه كده عشان انت لو حدفتها بعزم عندك على نقطه معينه، هي هتفضل ماشيه في خط مستقيم لحد ما توصل للنقطه دي. وبعدين المفاجاه انه هي كره القدم بس هم بيلعبوها بالايدين. ده الخناقه العظمى دي. انت بتعملي كل ده؟ فهم هي لازم تبقى كده، بيشوطوا هي شوطه واحده بس. ما الشوطه دي بتبقى بعد التاتش داون، بعد المكسب. طب ولو شوط تاني بتبقى فاول؟ لا هي ده بوينت، دي بتبقى اكسترا بوينت. مش قصدي لو هم دلوقتي بيلعبوا دب واحد قام جات الكوره كده قام مسك. لا طبعا ده ما ياكلش الليجال يوز اوف بودي. اوكي. طب وانتوا شبه الهاندبول شويه في الرمي صح؟ لا اوكي، بس انا كنت بطل هاندبول فاهم. بتساءل يعني اكشلي لو رميت رميه الهاندبول هتعدي،
بس كتفك هيوجعك بعد فتره. لازم الكوره بوزها يبقى بوينتد للحته اللي انت عايز تحدفها. تحسها مدروسه البتاعه دي. ولازم العده كلها، الكتافات اللي بتتلبس دي والحاجات اللي على الراس طبعا والخوذه، الهلمت والشولدر بادز، والبنطلون بيبقى فيه بادز برضو عشان تحمي نفسك. والكوارتر باك اللي هو بيتضرب كتير ده بيبقى عنده حاجه اسمها ريب بروتكتور، ده عشان يحمي صدره، يحمي الضلوع والكلام ده كله. طب دلوقتي انا بني ادم مصري عندي مثلا 14 سنه واتفرجت على فيلم على MBC 2، فشفت بقى عارف الافلام اللي بتحرك مشاعرك دي، اللي هو بتبقى عايز تقوم وقررت ان انا التلفزيون وقررت ان انا عايز العبها في مصر. اعمل ايه؟ هتروح للاقرب ليك، يعني على حسب انت جغرافيا انت فين. هتروح مصر الجديده مثلا، هيل هاوندز، الحته بتاعه التجمع، بيرز او ايجلز. معادي ما فيهاش، داون تاون ما فيهاش. هتشوف ايه اللي اقرب لك بقى. هتروح نيو كايرو، سوري، هتروح ويست كايرو هنا في المنطقه، هتلاقي ان احنا او التايجرز، واحنا تمام جدا. وفي مؤهلات معينه ولا؟ لا يعني بصراحه، لان اللعبه دي ميزتها انها، ويعني هي دي ميزه وعيب، بس هي ميزتها ان هي محتاجه حد عايز يتعلم، لكن مش محتاجه حد موهبه رباني. هي انت كل واحد ليه دور على الملعب، كل واحد عنده حته بتاعته. يعني حجمي مثلا لو هلعب اوفنس انا اللي بحمي اللي معاه الكوره، لو هلعب ديفنس انا اللي بضرب اللي بيحمي اللي معاه الكوره عشان اوصل اللي معاه الكوره. خدت بالك من كلمه بضرب؟ طبعا يعني عنيف اللعبه عنيف. مش عنيفه برضو يا جماعه، عشان بس لا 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 لا. طب صدق بقى نسبه الاصابات في الهاندبول اعلى بما انك لعيب هاندبول؟ لا لا لا. طب لا انتوا اصلا، يعني انا مش عايز بس اقفل لكم السوق في لا، مصر، بس انتوا اصلا عارف انت هتقول ايه. بتجيبوا ارتجاج في المخ. لا اللي انت بتتكلم عليه ده برضو الدراسه دي اتعملت على الناس اللي في الNFL ده اعلى ليفل امريكان فوتبول في العالم. ده زي الفيفا؟ لا الفيفا ده اتحاد. لا الNFL ده زي الشامبيونز ليج يعني. بس جوه امريكا زي بريمير ليج كده. بس هي دي الناس بتلعب من سنه 1800، يعني هم 1890. الNFL اتأسس في الستينات، بس كان قبل كده اتحادين مختلفين وانضموا مع بعض. بس خلي بالك انا بكلمك ارتجاج ده من خبره. يعني واحد صاحبي كان اسمه محروس لعب اللعبه دي في مصر اهو. ده لا خلاص الله يرحمه. وواحد قام داخل انت عارف ليه؟ عشان هو نسي الهلمت بتاعته، نسي الخوذه. ما تورينا الخوذه بقى كده. خوذه؟ انت بتقول كده خوذه ولا بتتريق؟ هي اسمها خوذه ولا اسمها ايه؟ خوذه. خوذه عادي خوذه. ايه الفرق بين خوذه وخوذه؟ ده زي شباك وشباك كده ولا خوذة شباك؟ ولا اسمها خوذه ولا خوذه؟ خوذه بصراحه. خوذه يبقى خوذه زي خيار وخيار. فالNFL ده اعلى ليفل في الامريكان فوتبول في العالم، يعني زي البريمير ليج في انجلترا، زي الشامبيونز ليج. عشان لو يعني هو في الامريكان فوتبول الارقام اللي بياخدوها طبعا ارقام عمليه. NFL ده في امريكا بس يعني؟ ما الNFL في امريكا بس. لان هو اصلا هو لحد مثلا اوائل الثمانينات ما كانش في حد بيلعب بره كتير. اليابان ابتدت في الثمانينات وعندها دوري قاتل ومشجعين. اليابان بس اليابان مش مفستكين كلهم خالص، ولا اليابان دول بتوع السومو عندهم منا كتير. ده دول يلعبوا براحتهم. وعايز اقول لك ان دول التشاينيز هم الصينيين هم اللي صعب يعني انت كده بتودينا في حته. الفضول ساعات بيوديني الصين. ماشي. لا ده والامريكان كمان، اليابانيين كانوا هم اللي بيوصلوا للنهائي كاس العالم دايما مع الامريكان. اوكي. لا اليابانيين وطبعا المكسيك قاتلين. بس NFL نمرة واحد. يعني NFL نمرة واحد. يعني حتى قعدوا في كاس العالم ده ما بيدخلوش لعيبه من NFL، يدخلوا لعيبه بس من الكوليدج ليفل عشان خاطر يعرفوا ينافسوا. اول ما ابتدوا يدخلوا لعيبه من NFL خلاص. يعني امريكا بقت بتاخد كاس العالم عادي كل 4 سنين كده بيروحوا ياخدوا كاس العالم ويجوا. وهي بقى الNFL
علشان اعلى حاجه صححني لو انا غلطان، ان هي عشان اعلى حاجه واكتر حاجه متطوره، فكل شويه بيطوروا من اللبس بتاع اللعبه وازاي تحمي نفسك اكتر والكلام ده كله. بالظبط، عشان بالظبط فعملوا قعدوا يوصلوا لحد ما وصلوا ان هم حسنوا الخوذه دي. انا عايز اقول لك ان الخوذه اللي في ايدك دي موديل قديم. دلوقتي في موديلز بتعمل بتانلايز الامباكت، يعني بتقعد تشوف الخبطه فيها نودز وحاجات بتانلايز، فبتحلل كل خبطه، بتحلل كل خبطه تاثيرها عليك عامل ازاي. عشان كده موضوع الكونكشن اللي بنتكلم عليه ده انت لازم يعني الارتجاج ده في المخ، الارتجاج في المخ دي اللي بيحمي بقى، ده اللي بيحمي، دي اللي ده الموديل القديم بس بيحمي برضو يعني عشان امكانياتنا. بس لا، فكره الكونكشن ده انت لازم تبقى لعيب بتلعب مثلا لا يقل. اللعيبه هناك بتبتدي من 8 سنين، وصلت للان اف ال وانت عندك 23 سنه، عادي 15 سنه قبل الان اف ال. وده حتى بالتكنولوجيا الجديده بتاعت الخوذه الجديده. ما هو بقى هنشوف التكنولوجيا الجديده دي هتوصلنا لحد فين، هتوصلنا لحد فين مع الجيل الجاي. ها يعني احنا بنتكلم على الجيل اللي استخدم هيلمتس اقدم من دي بمراحل. فهي دي فانت بتقول ان اكتر ان معظم الناس اللي هتلاقي جالهم مشاكل ارتجاج وكده كانوا بسبب ان هم ابتدوا زمان، فكان اصلا التكنولوجيا دي ما كانتش متطوره. يعني السيجمنت اللي اتعمل عليها الريسيرش ده، الدراسات دي هتلاقي او الناس اللي اتعمل عليها الدراسات دي هتلاقي ان هي ابتدت لعب امريكان فوتبول في اوائل التسعينات. لو احنا بنتكلم على واحد دلوقتي في منتصف، كانت اتعملت على ناس في منتصف الاربعينات واللي هم بطلوا لعب امريكان فوتبول. الناس دي ابتدت في الثمانينات، ان ما كانش في السبعينات. ودول الناس اللي اكتشفوا ان هم عندهم سي تي، الناس اللي بيشوفوا اللي عندهم سي تي. فانت بتتكلم اصلا هي الهلم دي ما كانتش كده في الثمانينات، ولا البادنج اللي جوه ده كان كده. وبرده في حاجه مهمه جدا، هو انت ما عملتش ريسيرش، ما عملتش دراسه على وضع اللعيب ده الذهني قبل ما يدخل. فهو ممكن اصلا يكون عنده حاجه تؤدي فاهم قصدك. فانت هي بس عارف كده لما بيعملوا دراسات عشان تطلع نتيجه. ايوه فاهم قصدك عشان تطلع نتيجه معينه. فهو وعمل بقى طبعا ويل سميث انت تلاقيك دلوقتي ما بتحبوش خالص لاسباب عده. لا يعني طبعا الفيلم عمل ضجه وبقت كل الناس بتجيب كونكشن دي، بتجيب ارتجاج دي يا جماعه. طب سؤال، يعني انت شايف ان مثلا احسن ان حد يبتدي امريكان كرة القدم الامريكيه يبقى احسن ان هو يبقى فوق سن 8 سنين؟ هو كده بره بيبتدي يلعب دوري والكلام ده كله من فوق 8 سنين. ماشي. احنا هنا برضو يعني بنزودها شويه، احنا بنبتدي من 10 لو في حد عنده 8 سنين بس جسمانيا، عشان كمان طبعا خبطه يعني. في الجيل ده انت ممكن تلاقي واحد عنده 8 سنين او في السن ده في السن ده انت ممكن تلاقي واحد عنده 8 سنين وواحد عنده 8 سنين بس الاثنين اجسامهم ملهاش اي علاقه ببعض. اكيد. فالمرحله العمريه دي بتتلعب بالوزن، وزن 30 كيلو، وزن وات ايفر 40. ده طبيعي، زي احنا الاثنين بينا شهر وزي ما انت شايف فرق يعني. وانا في النص انت قدنا، بس انا ما حبيتش احطك في الكنبه معايا. الحمد لله ان انت موجود. حسيت ان الموضوع كده كل كبير في اللي اكبر منه مش لازم. الحمد لله. طب بالنسبه بقى لفروقات الاجسام والسن والكلام ده كله، طب البنات موقفها ايه بقى في الحته دي؟ في بنات لسه هسأل السؤال ده. في بقى بنات بتلعب كرة القدم الامريكيه دي في مصر؟ في وفي دوري لسه خلصان من اسبوع. يا جماعه قولوا لنا يا جماعه، هقول لو سمحتوا. اوعدك المره الجايه هقول لك. بس البنات لحد دلوقتي في مصر بتلعب حاجه اسمها فلاج فوتبول. كرة العالم؟ لا هي الامريكيه ولا كرة العالم بس؟ هي فلاج فوتبول دي ما فيهاش بقى الخوذه والشولدر بادز والكلام ده كله. ما بيلمسوش بعض يعني؟ بيبقوا لابسين حاجه كده على وسطهم فيها شريطين. ايه ده؟ في ايه؟ يعني بص هتزعل مني ناس كتير كده عشان انا عندي نفس الرأي بصراحة. ايه ده؟ لا بس ايه وبعدين؟ فبدل ما عارف احنا في لعبتنا اللي معاك كورة بنعمل في كده او عارف في لعبتنا اللي معاك كورة من على وجه الارض بنشيله على وجه الارض. لا هو احنا هنا ده ما بنشيلش، بنشد المنديلين مش المنديل، بنشد الشريطين. شديت الشريط كده كأنك عملت تاكل. ده زي الليزر تاج. مش زي الليزر تاج، مش ده اللي انا شايف بتريق على بنات مصر. كريم ريحان. لا انا بتريق على كريم ريحان. بحاول افهم اللعبه. لا هي برضو هي لعبه اثليتيكلي مهمه جدا. لا يا ريس انت تمام، انا شايفك انت بتريق على بنات مصر. انا بسال بستفسر. طب ايه رايك بقى ان دول لو دخلوا هيشيلوك هيسفلتوك؟ ايه رايك؟
شرايط بقى من غير شرايط هتتجاب لا، ارضا يا ريس. عندنا رياضيين لا انا بس مستغرب، دي لعبه تانية. ما هي لعبة تانية عشان برضو، وحاولنا نشتغل على يعني كان عندنا بداية فريق هنا للبنات يلعبوا تاكل وما مشيتش قوي. طب وبره ايه؟ بره في كل حاجة. ما ده اللي انا في- بسأله. بره- يعني بنات بيلعبوا عادي بقى مش فلاج؟ بيلعبوا لا الاثنين، والرجاله بتلعب فلاج وعادي، وفي رجاله بتلعب من غير اكويبمنت وتاكل. بره طب في كل حاجه. انا ممكن العب فلاج. آه. فلاج ده ما حدش هيلمسني صح؟ هيشد هياخدوا شرطي. هياخدوا شرطي. ماشي ياخدوا شرطي، إيه المشكله؟ هو الفلاج ده مثلا زي نفس الفرق ما بين الكره العاديه والكره الخماسي مثلا؟ يعني قصدي ان هو تحت كل ماشي، اتنين كره أيوة، قدم، بس ده حاجه وده حاجه يعني. انت صح 100%. حتى كمان انا نسيت اقول ان الفلاج ده بناس اقل، يعني احنا بنلعب 11 على 11. الفلاج بيتعمل لعب 5 على 5 او 7 على 7. حلو ده. وفي بطولة عالم للفلاج منتشرة جدا. والفلاج طبعا عشان ما فيهوش عدة وما فيهوش هيلمت وشولدر باد والكلام ده، فاسهل ان هو يبتدي. يعني في دول افريقية اكتر بتلعب فلاج. انت لما اتكلمنا في الاول على الدول الافريقية احنا كنا بنتكلم على اللي بيلعبوا تاكل، اوكي. اللي معاهم الكلام ده كله. ده فلاج، ده حاجه اوفيشال، ده حاجه حاجة حقيقيه official يعني جداً، بتحصل في كل البلاد وكده. اصل سهلة. يلا نقوم نلعب فلاج دلوقتي، موضوع بسيط. انا ممكن العب فلاج في اي وقت يلا بينا. وشرايطي معايا كل الالوان، انا جاهز. فالبنات عندنا لا، ودوري قوي كمان بقاله اي ثينك 5 سنين بس 8 فرق برضو نفس الفرق. كانوا نفس الثمان فرق، بس برضه حصل بعض التغيرات، دلوقتي هم 5 بس قصدي نفس الفرق اللي هي بتاعت اللي احنا كنا بنتكلم عليها. الايجلز مثلا عنده فرقه ولاد وفرقه بنات، الهيل هاوندز عندهم ولاد وبنات. بس مثلا فرقه زي الوريورز كانت موجوده ولاد وبنات، الولاد قفلوا بس البنات هي اللي مكمله. طب والله برافو. فرقه زي الولفز دلوقتي الولاد رجعت بس البنات مش مكمله. يعني احنا ما كانش عندنا فريق بنات اصلا، فما دخلناش حتى الدوري. طب شايف مستقبل الامريكان فوتبول رايح فين في مصر؟ لان انت لما ابتديت تحكي ان في بطولات وفي حاجات، وانتوا كنتوا 8 فرق وبعدين كورونا بعدين بقيتوا 4، بعدين دلوقتي بقيتوا 5، فهو الموضوع نازل ولا الموضوع طالع؟ هقول لك على حاجه، الموضوع محتاج نظره جديده. يعني احنا قلنا ابتدينا من 2007، ف 2007 يعني كنا ماشيين بطريقه معينه لحد دلوقتي. احنا محتاجين نبتدي نغير المنظور شويه، يعني نغير اللعبه. المفروض تتباكج بطريقه مختلفه. اللعبه المفروض تبقى يعني اللعبه المفروض تتغلف بطريقه مختلفه. محتاجه ان هي تبقى ملائمه اكتر للظروف الحاليه، واحنا بنعمل ده. يعني الفريق عندنا في زد، انا ما بطلبش من اللعيب غير اللي هو يدفع الاشتراك الشهري. انا الاكويبمنت عليا والكلام ده كله والملعب بجهز له كل زي بقيه الرياضات يعني اللي هي بس ده عشان الكبيره. لعيب جامد ولا ده عشان لا عشان اي لعيب. اي واحد. في فرق تانية ما عندهاش القدرة ان هي تعمل ده، فبكرة الصبح لو في مثلا 1000 واحد جم قدموا في زد، انت هتجيب لهم كل حاجة. بس ساعتها مش هعمل. انت مش بتعمل انت اي لا حد انا بيخش بسأل بجد الفريق بس يعني بقى ساعتها هعمل اختبارات يعني. بيعمل بالظبط. ماشي، ما بحاول افهم بقى دي ماشيه ازاي. ماشي. ما هو الروستر كمان 53 بني ادم، دي برضو نقطة ما كان. ايه الروستر ده بيعملوا ايه؟ يعني القايمة 53 بني ادم. ماشي. عشان كده على الملعب بتلاقي ناس كتير قوي على السايد لاين. فهمت قصدك. لان الفريق بيبقى فيه 53 بني ادم، لان ال11 اللي بيلعبوا هجوم ليهم 11 باك اب، ادي كده 22. وال11 اللي بيلعبوا دفاع ليهم 11 باك اب، ادي كده 44. وعندك سبيشالست كيكر، في عندك منه 2، ده اللي بيشوط برجله، وبانتر ده اللي بيشوط برجله بس على يعني نوعيه تانية اللي هي لما في واحد اللي هو ايد ورجل، وواحد بتبقى محطوطه على سلطانيه تحت كده. الايد ورجل ده اسمه البانتر، فانت عندك 2 منه، فكده ده 4 على ال 44 48. والكيو بي بيبقى عندك 3، وفي بوزيشنز. لا ما انت كروتني كوارتر باك. الكوارتر باك اللي اتكلمنا عليه اللي هو الظهير الرباعي. اللي هو الجنرال. لا بس مش لدرجه انك تقول لي كيو بي يعني. انا برضو يعني انا الظهير الربعي ده تحسه انا معايا كوره وخوذه بس يعني مش كيو بي يعني. الكوارتر باك بيبقى ليه تالت، بيبقى 2 وواحد كمان باك اب، فبيبقى في حبه بوزيشنز كده بتزودهم. ريتيرن سبيشالست مثلا. طب ده بس ده مصروف فظيع.
كوست عالي جدا ده يعني. كوست عالي جدا. 54 بني ادم في فريق واحد، ده كتير جدا. وعشان كده ال NFL بتدفع فلوس وهميه. بس عشان مسنوده من الناحيه التانية ان امريكا كلها بتتفرج عليها. امريكا كلها بس بتتفرج بتعمل عليه. فلوس ما علشان كده. اكتر من وهميه. ما علشان امريكا كلها بتتفرج هو عليها. ال NFL هي اكتر حاجه في امريكا ولا الباسكت ولا البيسبول؟ ما اعرفش صدقني. بيسبول يعني امريكاز جيم، اللي هو بيسبول، اللعبه اللي عشقها الامريكان حتى النخاع، بيسبول. طب معلش انا عارف ان ده بره اختصاصك، بس هل احنا عندنا بقى بطوله ودوري وكده في بيسبول في مصر واحنا مش عارفين ولا؟ في السوفت بول اللي هي اخت البيسبول بس. بتاعت الهند. لا لا دي دي كريكت. كريكت دي. انا سوري. طيب سوفت بول هي ما ينفعش البيسبول بطريقه سوفت بول هي البيسبول بطريقه ما، بس الكوره اكبر. ماشي. وفي دوري ليها كايرو سوفت بول ليج، ده موجود وكان موجود من الثمانينات في المعادي، وبعد كده كبر دلوقتي. احنا غالبا مش عايشين في مصر. على فكره والله هي عامه احنا من ساعه ما عملنا البودكاست وابتدينا نكتشف حاجات في مصر ما كناش نسمع عنها. ده شيء دي حقيقه. يعني مثلا اصلا الرجبي والامريكان، الرجبي موجوده في مصر من الثمانينات برضو، ابتدت في المعادي وبعد كده في اسكندريه. دلوقتي في 11 فريق رجبي. نعم. لا اسكندريه في الرجبي زي الراب كده. اسكندريه في رهاب في الرجبي. ايه ده؟ والله، وبيطلعوا يلعبوا على ماتشات الكورنيش في الرمله وبتاع. ما اعرفش لا بس مش فاهم في ايه والله العظيم. حاسس ان انا من اسكتلندي مثلا ولا ايه، انا مش فاهم يعني. هل في لعب تانية؟ طيب احنا مش. طب ده دول بيلعبوا ماتشات دوليه وبطولات دوليه اكتر مننا بكتير، وبيكسبوا بقى وبيروحوا. طلعوا الامارات من سنتين لعبوا بطوله وديه وكسبوا ماتش فيها على ما اظن او ماتشين. لا وفي حته قويه يعني. لا طب احنا محتاجين، طب انت شايف احنا محتاجين نعمل ايه عشان اللعب دي، سواء الامريكان فوتبول اللي هو اختصاصك واللي انت مدخله مصر، واكيد في رياضات تانية كتير برضو احنا ما سمعناش عنها بتحصل في مصر. محتاج، انت متخيل محتاجين ايه عشان الناس كلها تعرف، يبقى في اويرنس، يبقى في الناس كلها عارفه ان اللعب دي موجوده في مصر؟ بص هو يعني لو اتكلمنا على الكوميرشاليزيشن او يعني اعلانات. ازاي تخلي اللعبه تجاريه، انت محتاج تروح للناس، مش الناس اللي تجيلك. انا عندي امريكان فوتبول يا جماعه، ماشي، محدش يعرف. انتوا كل اللي انتوا بقالنا حبه حلوين بنتكلم وانتوا كلها مفاجاه عشان انا ما باجيلكمش. انت ما في يوم وانت معدي في مول ما لقيتش مثلا واحد بيجري بكوره والناس بتجري ما وراه؟ بتجيلناش بقى انت قاصد. امكانيات. قبل ما ندخل في ديل مع زد، احنا خلي بالك كلنا كنا هواه. يعني انا ده الفرق اللي بنيتها كانت بمجهودي الذاتي، والفرق اللي انا كنت بتكلم عليها دي التايجرز والبيرز والهاونز والايجلز، كل دي شباب جمعت فلوس مع بعض وبنت حاجه، جابت اكويبمنت وبتمرن واتعلمت تمرن. على فكره ما يعني مفيش حد لاعب بره مصر غير 2-3 بقى غيري. فودي ناس اصلا مصريه حبت اللعبه، ذاكرتها، بقت مدربين، حطت فيها فلوس، جابت اكويبمنت ودربت ناس وخدت بطولات. فهم هي حدوته جميله وحدوته فيها كده كفاح ومثابره وحاجه لذيذه جدا. بس طبعا لان هو كان بال10 سنين اللي فاتوا احنا بنركز على ان يبقى فيه بطوله، يبقى فيه دوري، فالتركيز على ان احنا نروح لك لحد عندك ما كانش موجود. عشان احنا كل لسه سنه انت مش في المرحله دي لسه. احنا كل سنه بنقول يا رب طب الدوري. يعني ده كلام ما قبل الديل بتاعتي مع زد او ما قبل زد. فاحنا كل سنه كان قبليها طب هو الدوري هيتعمل امتى؟ طب عندنا كام فرقه السنه دي؟ برضه الانستابيليتي بتاعه الفيلد، او يعني برضه ان عدم الاستقرار بتاع بعض الفرق. ان انا زي ما قلت لك ابتديها 8 بعد كده رحنا 5. فانت تعمل دوري اصلا رسمه على 8 فرق فجاه بقوا 5. وهتقسم السنه الجايه الدوري اللي جاي ده على كام فريق يعني. بنستف الدنيا جوه، بنظبط الدنيا جوه ان احنا يبقى عندنا دوري مظبوط والكلام ده كله. وده اللي انا ناوي اعمله برضو هنا في البارتنرشيب مع زد، ان احنا ناويين نعمل دوري ثابت بقى بتاعنا، الفرق بتاعتنا والفرق اللي بره تبقى حاجه فورمال شويه. يعني احنا لما دخلنا زد اللعبه راحت في حته تانية من مجموعه هواه، يعني كل واحد معاه فرقته انشارج في حبه لعيبه، ليه حاجه مقننه اكتر بس. طب انا سؤال فضولي جدا، يلا يا فندم. الهواه دول كانوا بيعملوا فلوس ازاي ولا ما بيعملوش فلوس اصلا؟
بيعملوا فلوس من اللعبه؟ اه لا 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 لا، خالص. مفيش هو ما بيصرف من جيبه. هو لا زالوا بنصرف من جيب. مم. يعني عشان يعمل انا فلوس من اللعبه. هو انت اصلا لا، يعني قصدي 99% من رياضات مصر ما بيعملوش فلوس من اللعبه. لازم ولا تبقى حتى كرة قدم او حاجه كبيره قوي يعني. مفيش بقى، بس في اكيد شويه حتى لو على حجم صغير، بس في رعاة مثلا، في حركات مفيش. اللي حصل ان الناس اللي ماسكه الدوري جابت رعاة بس بتبقى على حجم صغير قوي اه ما انا فاهم. كذا مره، بس برضو يعني من ناحيه تسويقيه بحته مم. اي هيجي بس برضه حتى الرعاة هيجي ليه بالظبط. وهو بيقول لك انا ما رحتلكش لسه. بالظبط. يعني احنا اصلا ما كناش عارفين ان في امريكان لا لا مفهوم، انا بس احنا بفهم. ماتشات المنتخب اللي انا بتكلم عليها دي يوم ما يعني كان اقصى رقم فيها كان 4000 3000 بني ادم. مم. فانت ده الماتش المنتخب. الماتشات بتاعه الدوري بتبقى فيها حوالي 500 700، النهائي بيبقى فيه 1000. جود نمبرز فور اس، ارقام كويسه لينا، بس في المجمل للعبه مش ارقام كويسه. ولما بتيجي انت كراعي تحط فلوس تقول اللي هو طب انا اصرف الجنيه ده هنا هيشوفوا 4000 بني ادم، ولا اصرف نفس الجنيه ده هنا 80000 نفس الجنيه ده احطه في حاجه تانية هتجيب لي 60000 80000. مفهوم. فايتس نوت ايزي. لازم يبقى في براند عايز يالاين نفسه مع هذا الاتيتيود وهذه الكالتشر وهذه الرياضه. فمش سهل ان يبقى في رعاة. لا مفهوم طبعا. في رياضات كتير دلوقتي مثلا في ناس كتير عايزه تقوم الام ام اي الميكس مارشال ارتس، وبرضه في نفس القصه بس يعني اكبر كبرت شويه عن كده. بس قصدي يعني في دي الرحله دي بيخشها كل الرياضات الغير شعبيه اللي هي كل حاجه ما عدا كره القدم والباسكت والهاند. يعني هي احنا بلد بنحب الكوره، وده انا بحب الكوره على فكره، ما عنديش مشاكل، بس هي اللعب التانية مش ممتعه لعين المواطن المصري. فاحنا مهمتنا اصلا دلوقتي لما كنت بتكلم ان احنا يبقى عندنا انجل تاني، انجل مختلف، طريقه مختلفه تخليها ممتعه. طب ما تيجوا نغير في حبه قوانين يا جماعه، الواحد مش عايز يقعد يتفرج على ماتش 3 ساعات. طب ما تيجوا نسرع الدنيا شويه. طب ما تيجوا نقلل عدد الناس بدل ما كل فريق يبقى محتاج 53 بني ادم. يعني في الوقت ده بتاع حلول ذكيه تخلي اللعبه تكمل. وعادي جدا انت الحلول ما تضرش باساس اللعبه يعني. ايوه مفهوم. تخليك تقدر تلعب على مستوى. ما هو غالبا مثلا اللي عمل الكره الخماسي ده مثلا طلع بيها الفكره معينه برضه يعني، وكان ساعتها هتلاقي ما كانتش موجوده. وعايز اقول لك ان الامريكان دايما بيعملوا كده. يعني مثلا في الباسكت الام بي اي كان بيلعب بقوانين مختلفه عن القوانين الدولي. ففي فتره من الفترات الامريكان كانوا بيخسروا. الدولي كان دايما بيلعب على والاستراتيجيه بتاعته كانت دايما على الثلاثيات والكلام ده كله اللي هو 3 بوينتس. وكان اصلا مش متذكر 100%، بس كان في فرق عشان هم بيستخدموا المتريك سيستم، سوري السيستم اللي هو بالانشز والفيت والكلام ده كله، واحنا بنستخدم بقيه العالم بيستخدم المتر والسنتيمتر. فكان في ديفرنس دايما في فروقات، كان في فروقات ترجمه. فالامريكان بيلعبوا عادي بطريقه في الام بي اي بيلعبوا بطريقتهم، ولما بيروحوا دولي بيلعبوا بطريقه العالم. فده فرصه، ده اكزامبل يحتذى بيه او مثال يحتذى بيه ان احنا نعمل حاجه مختلفه تليق على على البلد وعلى الكوميونتي وعلى الناس، وتخلي اللعبه مسليه. واحنا مش هنبقى عندنا حاجه غير لما اي حد يتفرج على اللعبه دي يحس ايوه طبعا يكمل ما يقلبهاش. طب بمناسبه ان انتوا اما تبتدوا بتحطوا خطه عشان تبتدوا تروحوا للناس، جربتوا قبل كده تروحوا المدارس؟ طبعا. ايه بقى اللي حصل؟ لا they love it. they love it. يعني انا مثلا السنه اللي قبل الكورونا على طول I think عملنا دي في نارمر بتاعه المعادي. اوكي. بس عملناها بذكاء ان احنا كنا زي ستيشن موجودين، وفي البي اي كلاسز في حصه الالعاب تعالوا اتعلموا والعبوا، وخدنا الحاجات بتاعتنا they loved it. وكانوا عمالين ينزلوا ستوريز، وجالنا بقى لعيبه على كده. جالنا في زد اكاديمي لعيبه من الاكتيفيتي اللي عملناها في نارمر لا it was nice يعني. واكيد انا متخيل اكيد شباب هتلاقي في منهم هيبقوا عايزين مثلا ان عنده كميه طاقه عايز يطلعها، اهله شايفين ان هو ممكن يبقى ينفع لحاجه زي كده. عنده في شباب فعلا بتبقى محتاجه تبقى عندها. احنا بيواجهنا 3 حاجات، هو انت 100%، بس احنا بيواجهنا 3 حاجات في الريكروتنج ان احنا نقنع حد ان هو يجي. 3 حاجات اساسيين ومش لازم يبقوا مع بعض. 1 اهلي مش موافقين. الاهلي شافوا فيلم بتاع ويل سميث وشايفين ان بس على فكره انا
اهو يعني انا متخيل ان انا يعني دي حاجه تخليني اقول انا افكر 100 مره قبل ما اعملها. بالظبط. بس برضو الريسيرش او يعني الطريقه اللي اتباعت بيها الفيلم او الكيس كانت بتتكلم على ناس بتلعب فوتبول بقى. لا، ما أنا دلوقتي فهمت. 25 سنه دلوقتي مفهوم. بس هو اثر على طبعا. على راي الناس على من المنظور، اللعبة. اصلا فأنت المنظور عام. نمره واحد بابا اهلي مش موافقين. حتى على فكره ممكن يبقى ناس 30 سنه و40 سنه واهلهم مش موافقين، او مراتي مش موافقه يعني. خايفين عليهم. عندنا واحد حبيبنا وكان بيعشق هذه اللعبه وخس عشانها، بس ايده اتكسرت في ماتش عادي جدا، وكانت ما يسمى بالفريك اكسيدنت، اللي هم 2 معديين من غير ما يقصدوا ايده اتزنقت ما بينهم. والدته حلفته ان هو ما يلعبش تاني، فمش هي يعني. فكبير وصغير، مش بس اللي هم الاندر ايج اللي الناس بتخاف عليهم. تاني حاجه الفلوس، ان مش عندنا احنا بس، الفرق اللي عندها بس ده عامل كبير. تعال نحسب. تعال نتكلم على الهلمت دي مثلا $250 في بلدها، 5 على سعر حوالي 7000 جنيه، حوالي 6000 جنيه من غير الشحن والجمارك. الشحن بالزبط. والجمارك مثلا 9 مثلا 40% جمارك، فدخلت كده في 9000 جنيه. طيب. لا خلاص خليه يلبس الخوذه وبس يجري بقى. لحظه بقى، خلينا نشوف بقيه الراجل. بس هو مش هيبقى بلبوس يعني ولابس الخوذه. خلي الخوذه. بالك ان دي اغلى حاجه. تمام، دي اهم حاجه. دي اغلى حاجه. ادي كده 9000 جنيه. ننزل اللي بعده. الشولدر باد مثلا اللي هي الكتافات دي $100 ده في بلدها، يعني 2500. هتوصل هنا على 4 11 ونص على 4 على 4 على 4 13 معاك 13. الباقي بقى ده تهريج. البنطلون ب $30 مش عارف ايه، هتقفل معاك حاجه بتاعت 15000 جنيه. هتدور على مستعمل. جزمه ايه؟ جزم خاصه طبعا، بس احنا بنعديها ان احنا نلعب بجزم الكوره بس لانها قريبه. احنا عندنا فرق في الاسترزات، الجزم الاسترزات. احنا عندنا فرق في دي مالهاش دعوه صح؟ حلوه الجزمه دي. اتفضل. انا مش شفتها زي ما دخلنا. اتفضل. جميله. اديباس دي. اديباس. حلوه جدا. اديبوس. حلوه جدا. شكلها بتاعت امريكان فوتبول. لا دي في حته تانية. الامريكان فوتبول فيها ستارزات وبتاع. ستارزات مختلفه. يعني احنا 13 ستارز. احنا كرة القدم الستارز اللي فيها مختلفة. احنا مثلا عندنا تحت الصباع الكبير فيه لازم يبقى فيه ستار عشان يثبت في الارض، عشان تدي البوش بتاعت قدام. ايوه هي دي. عشان كده عشان تبقى واخد مومنت. فالجزمة مثلا ممكن ترينج من $30 لحد في جزم ب 700 يعني، بس مش هنجيبها يعني. حلو يعني 15 زي ما هو بيقول. ده 15 هتلاقي بقى يوز. طب يبقى دي كده تاني مشكله، تالت مشكله. ده كده غير بقى التيشيرت والحاجات بقى. لا الحاجات دي بنصنعها محلي بقى. الصناعه المحليه جميله يعني بتخش لها ممكن الليله ب 20 باكو يعني. لا التيشيرتات دي الكلام ده كله 300 جنيه 500 جنيه ده لو هنجيب حاجه رهيبه يعني. بس في بقى ضيف على ده، ما هي الحاجه الثالثه بقى، وهي ده ترد على ده. انا بلعب ليه؟ هكسب دوري هاخد ايه؟ احنا اللي بيكسب دوري عندنا ما بياخدش حاجه. خد دي يعني فاهم. بياخد انت بتتكلم على الشهره في المجتمع بتاعك. الشهره في المجتمع، واللعيب ده جامد وبس. ايوه الصيت ولا الغنى حلو دلوقتي حلو ماشي. بس لا دي مشاكل مفهوم. لا دي مشاكل يعني مش مشاكل سهله خالص. محتاجه مبدئيا فعلا حد زيك كده يبقى هو ماسك الليله ومستحلف ان هو هيكبرها وخلاص بقى. هو بيفكر فيها كبزنس اوفرول، زي بالظبط عارف دينا وايت واليو اف سي كده. واليو اف سي بالظبط. من الاخر كده انت عايز واحد زي ده بالظبط. الراجل ده دينا وايت ده الراجل اللي هو رئيس اليو اف سي. اللي لاحظ دماغك انت ملحوظ دماغك باليو اف سي والام ام اي. سيبك كمان من اللحسه. هو اول صراحه بحب الام ام اي برضه. اول واحد يعني مش اول واحد، اكتر واحد مثال ابتدى خد حاجه من ولا حاجه زي ما هو كان بيقول كده. كلها كانت شويه هواه، كلها فرق، بس كلها فرق زي ما تقول ما فيش اي اتحاد، ما فيش حاجه معينه هم بيلعبوا، ما فيش حتى حزام واحد الناس موحد عايز يكسب الحزام ده او عايز يكسب البطوله دي بالظبط. فدخل عمل بس بصلها بطريقه بزنس 100%، وعملها بزنس دلوقتي يقدر ب$10 مليار. فيعني الراجل يعني فقصدي في طريق لكده، بس هو مش سهل ومحتاج حد فعلا يبقى هو الراجل ده مستحيل. بس انا عايز اقول لكم معلومه ان مش انا اللي ماسك. كريم بيسو وانا وانت. معلش يا رفاعي، بس انا ايه في حته كده هسترجعها
عشان لسه مش داخله دماغي. مم. لما بقول لك هي لعبه عنيفه قلت لي لا مش عنيفه خالص. يعني اللعبه دي الحاجات اللي بتعملوها فيها في اي رياضه تانية بتحسب فاول، صح صح كده؟ صح. ازاي مش عنيفه بقى؟ هقول لك ازاي مش عارف. اولا هي لعبه التحام مش لعبه عنف، يعني لعبه فيها التحام. يعني ايه التحام؟ زي الهاندبول. عجبني الرد السياسي ده. سياسي ده أوي. رد يعني ده دي لعبه التحام. هو التحام اصلا بيوجع. الالتحام بيوجع. بس ما الهاندبول فيها التحام والباسكت فيها بس لو التحام. حد جه اداني كتف طيرني من الملعب ما احنا بقى تمريننا اصلا كل يوم في ازاي تعمل ده بطريقه امنه، ازاي تعمل ده سيفلي، ازاي ما تاذيش اللي قدامك وما تتاذيش، ازاي تحمي دماغك، ازاي تتاكل صح. التاكل اللي هي ان انت توقع واحد، ازاي توقع اللي معاك كوره صح، ازاي تحافظ على اللي قدامك وتحافظ على نفسك، عشان احنا بنتمرن على بعض. فانت احنا لو هنقعد ندمر في بعض في التمرين مش حدش هيوصل طب اللي الماتش. احنا بنشوفه في التلفزيون ده ايه؟ انت اللي انت بتشوفه في التلفزيون بقى بتشوف الماتشات ولا هوليوود بالافلام؟ الافلام دراما، الافلام مبالغ فيها عشان خاطر ان الناس تتبسط. لكن طبعا اي حاجه من اللي بتتعمل في الافلام دي مش واقعيه. عارف انت لما بتيجي الكوره عاليه قوي في واحد يقوم رايح ناطط فتاني هو يقوم جاي جاي رجله من تحت يقوم لافف في الهواء. مفيش الكلام ده. مفيش بجد الكلام. والله. برضه عشان ما ابقاش ببالغ، هو في بس مش بالافوار دي. يعني الريت نسبة الإصابات والحاجات في الأمريكان فوتبول زيها زي بقية انا عايز اقول لك ان احنا اصاباتنا كلها اربطه، مش اربطه صليبي والكلام ده كله. وبسبب، انا بتكلم على مصر، وبسبب ان انت بتلف على الارض، ان انت بتتحرك، ان جسمك بيتحرك عكس ما كنت من طريق اتجاهك، عكس المومنتم بتاعك. فده كده. لكن بس غير كده انت لما بتقوي اصاباتك بالتمرين بالجيم بالكلام ده كله، بتقوي اربطتك بالتمرين بالجيم بالكلام ده، انت تمام. وبنعلم ازاي تعمل كل حاجه سيفتي. يعني مثلا سيفلي، يعني انا واخد كورسات ازاي تاكل، اعلم الناس ازاي تتاكل اللي هتوقع اللعيب بطريقه امنه ما تاذيهوش ولا هو ولا يأذي اللعيب اللي قدامه. فلا احنا عندنا سيفتي ميجرز رهيبه عشان خاطر ان ما تبانش انها لعبه عنيفه. يعني مش اي حد بيجي عندنا مساء الخير اتفضل البس بقى العده وخش اضرب في الشباب خالص. احنا بنديله 3 شهور، من شهرين ل3 شهور اعداد لجسمه انه يعرف يلعب، يعرف يستحمل ان هو يلبس الخوذه ويلبس السديري والكلام ده كله، لان دول وزنهم على بعض حاجه 5-6 كيلو. وكمان عشان ما يخشش بيتغاشم على حد، كل حاجه ليها تكنيك بس في ده في اللعبة. التمرين. أنا لو ضد الفريق وضد الفريق ما بحبوش هخش أدبدب. بس في تكنيك وفي قوانين. يعني انت ما ينفعش تخش بواحد في دماغه، يعني فاهم؟ ما ينفعش. هو لا، لازم ده يحسب علينا فاول، وممكن يتعمل له ايجكشن اللي هو ما يلعبش الماتش، كارت احمر، ما يلعبش الماتش وما يلعبش الماتش اللي جاي. يبقى احنا متأثرين بالأفلام. لا، ما هي المشكله في الافلام. يعني بقول لك على حاجه، اكتر فيلم واقعي اتعمل فيلم اسمه فرايدي نايت لايتس في 2005. كان بيتكلم على الشباب اللي في الهاي سكول والكلام ده كله، اللي هي المدرسه الثانوي وكده. ده واقعي، ده ما فيهوش بقى ولا حد بينط ولا في ده نتفرج عليه يعني. ده جميل. ده فرايدي نايت لايتس. ماشي، فرايداي نايت لايتس. ده فيلم احنا المفروض عظيم. نعمل فيلم مصري على فكره عن انا عندي حكايات ياما لو عايز. عندك سيناريو؟ أنا جاهز. ده انا جاهز. هديك في ثانية. يلا بينا. انت تلاقي عندك قصص دراميه للصبح. انا عندي دراميه، عاطفيه، اكشن. شوف انت عايز ايه ادينا واحدة عاطفية، لأن أصلا علاقة العاطفية بالأمريكان فوتبول يعني مش منطقية بصراحة. لا بس انت عايز الناس تزعل منك. ده حب من اول، حب من اول التحام ده. فاهم اللي هو لا الرجاله بس اللي بتلتحم. ماشية بتشجع وقمت منصصها حبيتني. ما هو كوميونتي ففي رجاله وبنات وبس، وفي ناس بتلتقي. يعني انا مثلا مراتي قابلتها في الامريكان فوتبول. أصلا هنا ولا في أمريكا؟ لا هنا. بجد والله؟ لا والله، كانت بتلعب في فريق تاني. في انهي كنت فريق؟ بتدربها؟ كانت بتلعب في فريق الوريورز، وبعد كده جت بقت مدربة مساعدة عندنا وبتدرب فريق البنات وكده واتجوزنا. ايه اللذيذة دي؟ طب ازاي؟ ايه ازاي؟ يعني؟ ايه ازاي؟ ازاي؟ يعني هي كانت المساعدة بتاعتك؟
هي كانت كوتش مش مساعد، انا ما كنتش بمرن فريق البنات، اوكي وهي كانت لعيبه فريق تاني، حلو وبس جت بقى عندنا بقت كوتش عندنا، حلو ابتدت اسيستنت كوتش بقى مساعده، وبعد كده بقت مدربه، حلو. واحنا التقينا بقى وتعرفنا على بعض وكده واتجوزنا. انت ليه يعني انت بتحكي ديتيلز بعدين فجاه بتكروت؟ ما عشان يعني لا يعني قول لي بجد يعني شفتها بتدرب؟ لا انا شو عرفتها كبني ادم عامه، اه يعني كبني ادمه يعني الموضوع ما كانش، يعني انا بقول لك انا عرفتها من خلال امريكان فوتبول. اوكي. فانتوا في البيت بقى بتقعدوا تتفرجوا على ماتشات امريكان فوتبول مثلا؟ هو ما فيش بيت عشان احنا اتطلقنا. مش قال مراتي ولا انا عندي عيب خرم في ودني ولا ايه؟ الحمد لله على السلامه. بس ايه عملت لك تاكل في المطبخ؟ قال لك عاطفيه فين ماشي. لا بس في ناس تانية كتير مكمله وناجحه، كملوا. يعني انا بحكي اللي يخصني، قصتك لكن انت. الناس التانية مكملين وناجحين ولزاز ماشي. وكل حاجه. حلو. تويست حصل تويست رهيب. هو اصلا كريم غالبا مش كسف كان لسه هناك. انا مش قادر يتكلم. سبت الموضوع ده. طب ايه موضوع دوري زد ده بقى؟ والله زي ما كنا بنتكلم ان هو لازم يبقى فيه حاجه جديده، ولازم يبقى فيه موضوع مختلف ورؤيه مختلفه اللي بيحصل دلوقتي. فاحنا بنعمل بطولات السنه الجايه 23 ده هيبقى فيها كذا بطوله. بس هو ينفع يبقى في دوري تبع النادي؟ ما هو انت لسه ما عندكش اتحاد. اه فزي كده ما كاني مثلا بعمل بطوله. ما لو كسبتوا الدوري كده هيقولوا ان انتوا كسبتوا كفته. طب هيبقى عندنا دوري وكاس وبطولات ثابته، وبعد وبعدين كده نبقى- يقولوا نبقى- كفته بعدين او نتكلم. يعني بعدين كوسه. نعمل صوابع كفته ده تمام يعني. ونطلب كفته. وبقول لك الفرقه السنه اللي فاتت كانت على الله خالص، فمش هتكسب الدوري يعني، قول يا رب. ان شاء الله. لا هتكسروا الدنيا. طب لو انا عايز اجي اتفرج بعرف ازاي ان في ماتشات امريكان؟ بننزل كل حاجه على زد سبورتس كلاب، البيج بتاعت زد سبورتس كلاب على انستجرام وعلى فيسبوك، وبيبقى فيه ابديتس دايما. انا بقول عشان ممكن حد يبقى عايز يجي يتفرج فيشوف الرياضه دي عامله ازاي اي حد عايز بيسأل على حاجه، يا اما بيكونتاكت احنا على السوشيال ميديا Gridiron Egypt، او بيكونتاكت زد سبورتس كلاب او زد اكاديميز على السوشيال ميديا. هو الماتش بيتذاع فين؟ مفيش حاجه بتتذاع لسه، بس احنا ناويين نذيع. ولا حتى قصدي على يوتيوب مثلا؟ هو طموحاته كريم دايما اسئلته طموحاته عاليه قوي. هو انا السقف عشان عالي. عايش في اللي امريكا هو ففاهم اللي هناك. انتوا بتاخدوا كام؟ فاهم؟ لا يا حبيبي احنا بندفع. اللعيبه طب بتدفع. انتوا انا عادي بتكلم على يوتيوب في بي ان ببلاش. ما هو لا اون سبورتس بيعرضوها. هتلاقي بس هو كريم بيتكلم صح. هتلاقي في جيمز قديمه على يوتيوب وكده. احنا مش ناويين نعمل ده، احنا بنحاول نوصل ان احنا نعمل ديل ان هي تنزل ان شاء الله، حتى ملخص مش لازم الماتش كله، بس ننزلها على التلفزيون. انتوا بتعملوا اساسات اللعب، ما زلتوا لسه بتعملوا اساسات اللعبه، بس بدل ما كان انت في الاول بقيتوا انتم بقى في ناس كتير دلوقتي داخلين وانترستد ومهتمين وعايزين يعملوا الرياضه دي تبقى رياضه بجد واخده مكانتها في مصر. وهو ده اللي احنا يعني ارجو ان الحلقه دي برضو توصل للناس انه يا جماعه امريكان فوتبول بقى عندنا في مصر. يعني ممكن توصل لمرحله جامده قوي. هقول افيه وحش وحشه دلوقتي، لو قلت المزاريطه احتمال امشي. لا كنت اقول من كتر ما هنبقى جامدين في الامريكان فوتبول هتبقى ايجيبشن وحش. لا خلاص مش هقول ما قلتهاش والله. قلت ايجي بس وما فهمناها كملتهاش. يعني، فهمنا تمام. اللي فهمها بقى يبقى هو نيته من نيتي. لا هي عامة النهارده على فكرة انا اكتشفت اكتشافات كتير جدا، ما كانش عندي اي فكرة عن 90% من الحاجات اللي احنا قلناها في الحلقة. لا هاخدك تاكل بعد الحلقة. لا بجد والله انا عايز اجي يوم بجد اجرب. في يوم لو عايزين تيجوا تتفرجوا على التمرين ممكن نتفرج واوريك انا الهاندبول بقى. ونحدف كده على في السيفتي. يلا والله بجد ممكن. وانا هجري، انا هلعب فلاج. مالكيش دعوه بيكم والله. احنا عايزين نعمل فلاج للكبار هجيب لك شرايطي. في فريق فلاج انت قلت لنا هنا صح؟ في فريق فلاج ولاد وبنات. في ميكس في ميكس. في ميكس. طب انا ميكس بس الفلاج مش الالتحام. مش الالتحام ما فيهوش ميكس. طب بتاخدوا ابلكيشنز دلوقتي تحت الاشتراك.
انا على فكره بجد عايز اشوف الفلاج، وهنحط صوره للفلاج عشان تفهموا الموضوع الشرايط ده، لان انا اصلا عايز اشوفه. رفاعي نورتنا، وارجو المره الجايه نعمل تيك 2 تبقوا انتوا بقى في مش في الان اف ال بقى، اسمه ايه بقى العالمي؟ كاس العالم عادي يعني، اللي هو ملوش بتاع اسم. الاتحاد الدولي العالمي، اسمه IFAF International Federation American Football. ماشي، يعني ان شاء الله في تيك 2 نشوفكم الاي اف اي اف، تبقوا مكسرين الدنيا، يا رب. ويبقى كريم بيلعب شرايط ويبقى مكسر الدنيا برضو. طول بيلعب شرايط كابتن. قاتله. كابتن الشرايط في مصر. كابتن الشرايط. نورتنا مسيو. بنوركم. نجرب. لا، بس المايك خايف على المايك. مش كده ما اوكي. شايف يلا فنت لا لا لا، في هات التيشيرت. طب احنا بقى بنعمل حاجه لذيذه جدا في كل حلقه. عندنا تيشيرت احنا جايبينها لك الحقيقه، بس دي مش ليك، احنا جايبين اكبر تيشيرت عندنا. تمام، انا قلت لك دي هتمضي لنا عليها. ده شرف ليا. وعلى السوشيال ميديا دي شرف ليا. هنعمل زي بوست كده فيه سؤال عن الامريكان فوتبول، اوكي. واللي هيرد عليه صح هنبعت له التيشيرت اللي ممضيه باسمك هديه. ويل سميث هيخش يرد عليه. طب ممكن اكتب عليه ويل سميث اسهل. شكرا. اي حته، اي حاجه. اديله. اكتب بقى الفريق اسمه ايه؟ اكتب زد امريكان فوتبول اكاديمي. ماشي. الموضوع بيكبر مني. شكرا يا فندم. ميرسي مسيو، نورتنا. فوتبول قوة، مش عنيف، ما عندناش، عندنا منها كتير، ولاد عمنا بس ما نحبهمش قوي. حلم، خطوة مهمة جدا، حبايبنا، ألذ حاجة.